وإذا فلسطين تحررت بكرة شو راح تسوي؟ بكيف ألعب فوتبول. بكيف. ما انت عارف شو يعني تتحرر فلسطين؟ أروح أصلي في المسجد الأقصى وأروح على حيفا أسبح في البحر. بس تحرر فلسطين بدي أروح على الأقصى. بدي أروح أسافر على ألمانيا عند عمي، وأمي بدها تاخذنا على يافا نسافر هناك نقعد لنا يوم يومين. ممكن أزور الأماكن اللي كنت محروم إني أزورها زي حيفا، يافا، عكا، القدس. إن شاء الله بس تحرر فلسطين إن شاء الله. بدنا نفتح مطاعم، بدنا إن شاء الله نرجع البلاد ونعمر البلاد ونروح على البحر ونكين ونفط. راح أزور بلدي طبعا، راح أطلع على الأقصى، راح أرجع على أرضي اللي راس أبو عمار، ونفسي أروح عليها ونرجع نبنيها. بس تحرر فلسطين بدي أروح على عكا